السلام عليكم بنات، غادي نشارك معكم la commande الثانية في الكتالوج ديال شهر 2. كتالوج زويون اللي فيه بزاف ديال الهميزات، كيستحق اننا ندوزو فيه commande الاولى والثانية والثالثه، خصوصا مع العروض ديال الشركة اللي كل اسبوع كدير لنا عرض مختلف. بقاو معايا، غادي نشارك معكم شي حاجة عندي هنايا sur commande، يعني طلبوها ليا الناس، وشي حاجة جبتها باش نعاود فيها البيع. وبحال العادة اول حاجة غادي نشاركها معكم هي المعلات، لحقاش الحاجة اللي كتحفزنا اننا كندفعوا واحد 150 نقطة مع اوريفلام، من غير انه المنتوجات فيهم تخفيض اللي هو كبير. ال VIP وال double VIP، ال VIP هو واحد le cadeau اللي كناخذوه على 100 نقطة، وال double VIP واحد ال cadeau اللي كناخذوه على 150 نقطة. وهذا الشهر بمناسبة رمضان عندنا في ال double VIP cadeau ميعنات. في الفيديو اللي سبق وريتكم واحد الفيديو فيه كويسات ديال العصير، ودابا غادي نوريكم فيديو اللي فيه طويجنات. يعني خديت جوج ديال les commandes، فانا خديت VIP مختلف. بقاو معايا. هذه بطبيعة الحال الفاكتوره. نبدا معكم بهذه، هذه هي الاولى. الفرحة ديال هذه ديال ال double VIP سبحان الله كتكون اكثر من الفرحة ديال la commande اللي كتوصل. نشوفوا واش داكشي وصل هو هذاك، حتى حاجة ما مهرسه، علما انه اوريفلام الا وصلتنا شي حاجة مهرسه هي حنا كنردوا ليها داكشي اللي وصلنا مهرس، وهي كتكلف انها كتعاود كتعوضنا فيه، كتعاود تصيفط لينا نفس المنتوج وهو ما مهرسش، وبطبيعة الحال حنا ما كنزيدو نخلصوا حتى شي حاجة، هي كتكلف بهداك الشيء اللي كيوصل مهرس. شوفوا الطويجنات اللي خديتهم بمناسبة شهر رمضان، هكا كنديروا فيهم بريوات وداك الشيء. الزاج ديالهم ثقيل وغليظ، وفيهم هاد الزويويقه هكا في الذهبي، هادشي ثقيلة زوينة. انا نوريكم الطنيج شو سميتو، الطنيجرات، الطويجنات. انا نوريكم الطويجنات الشكل ديالهم. غنحاول نحيد هادشي بحال هكا، واخا ما كنبغيش نطول الفيديو. ها نتوما شوفوا الزليفه ولا الطبيصل، شفتوا كيجي بحال هكا، وكيجي عنده هادي بحال هكا، وعنده السيبوره. انا نديرها لكم في السيبوره باش تشوفوا هكاك. زوينين الصراحة، هادو خديناهم 29 درهم double VIP. تخيلوا معايا الزاج ديالهم والله الا ثقيل ثقيل وغليظ، ما عرفتش انا الكاميرا واش غتبين لكم، ولكن الزاج اللي هو غليظ. وهذيك ال support ديالو inox، ما عرفتش انا واش غادي نلقاها مكتوبة هنا، ولكن هما كانوا كاتبينها لينا باللي هاد ال support هادي inox. نمشيو نشوفوا باش ما تصداش، ما يوقع ليها حتى شي حاجة. نسد ليها هادي بحال هكا. السيبوره ديالهم زوينة، يعني واخا تخدموا بها في طبيصلات وحدين اخرين، مهزوزة على الارض. هانتوما شوفوا، وكيجيو فيها طبيصلات بحال هكا، سواء ملي يكونوا الضياف اولا غير ليكم ولوليداتكم. ملي كتشات شي حاجة مثلا الزيت اولا الزيتون اولا ال confiture كنبغيو نغطيوه، ما كنبغيوش نعاودو نخليوه هكا عريان. نشوفوا بحال هكا كتجي زوينة الصراحة، تستحق والله. الا كنت خايفة الا تكون صغيرة اولا ما تعجبنيش، ساعة صدقات واعرة. 29 درهم، يعني ثمن اللي هو باطل. انا في الاول فاش قريت 29 درهم صحاب لي يقدروا يكونوا بلاستيك، عرفتي ثقيلة البنات قسما بالله، وغزاله زوينة بزاف. الزاج ديالها غليظ، الطبيصلات ديالها دير مثلا بريوات، الشباكيه، السفوف. المهم البنات هذه راها 29 درهم وباقه حاليا، الا بغيتو تدفعوا منها. بطبيعة الحال كناخذوها بشرط اننا كندفعوا ال commande فيها 150 نقطة، وبطبيعة الحال 150 نقطة راه غادي تاخذي فيها واحد المنتوجات اللي هما زوينين بزاف. نوريكم la commande الثانية ديالي في هذا الشهر. دائما العنبر ضرورية، لحقاش العنبر مبيوعه ومطلوبه والثمن ناقص بزاف هذا الشهر. خديت في ال VIP اللي هو على 100 نقطة دائما العطر ديال، لا هذا العطر هذا ميس جورداني، هذا خديته، هذا sur commande خديته لواحد السيدة. خديت ليها كذلك هذه هي اللي اختارتها، اختارت هاد العطر ديال جويس. الا خديتي وحده الثانية كتاخديها بجوج دراهم. اختارت البنية ديالها هاد جوج ديال العطور. واحد ال cliente كتستعمل هاد الشامبوان حتى هي اللي طلباتو ليا، هذا زوين وفيه تخفيض، هذا بالحليب والعسل غزال. هذا كيف ما كان شعرك الا كان جاف كتستعملي هاد الشامبوان هذا بخلاصه ديال الحليب والعسل، كيخرج شعرك رطب كيلمع وريحته فنه، كيغدي الزغبه من داكشي الرفيع وكيهبطها، هادشي كيهبطها كيخرج الشعر رطيب بزاف. وفي نفس العرض لحقاش كنت دفعت. تقريبا la commande الاولى والثانية ما بيناتهمش غير يومين ولا 3 ايام. كان هذا العرض باقي ديال جوج ديال الماسكارات، كل وحده خديتها ب 25 درهم. وفي التوصيل المجاني خديت هذه نفسها حتى هي، سواء نبيعها سواء تبقى ليا زوينه، وراها متعدده، ماشي متعدده، متعددة الاستعمالات، يعني ماشي كتستعملوها مرة واحده، كتستعملوها حتى 7 ديال المرات، والراس ديالها كيتبدل، كتبقى هذاك ال support شاده والراس هو اللي كيتبدل، كتعاود تاخدي ريوسه وحدين اخرين. هذه اللي زوينة فيها. وهاد المرة بدلت ال VIP اللي ب 59 درهم. ال commande الاولى كنت خديت ميس الجورداني، la commande الثانية خديت هذه ب 59 درهم الجورداني، زوينة بزاف، العطر ديالها غزال. بحال هادو ديال ال VIP و double VIP دائما فيما كندوز la commande كنخليهم لراسي، منها ال client الا جا كيشم l'échantillon، منها كنبرع راسي رويحات. الصراحة هي هادي. alors نرجع لاهم حاجة عندنا في هاد la commande. شوف البنات غزالين، كنشجعكم انكم تسجلوا دوزوا la commande ديالكم وتاخذوا هاد الطويجنات فنين فنين فنين. غنخلي لكم الرقم ديالي اسفل الفيديو، اللي مهتمة بالتسجيل، اللي مهتمة بالشرح، اللي باغا تخدم على راسها، اللي باغا تقدر لراسها اي حاجه، تواصل معايا وغادي نزيد نشرح ليها اكثر. نهاركم مبروك.